هذا واحد الدري شاف مو لابسه واحد البيجامه ديال النعاس وشات كتبخر، والبخور طالع مع البيجامه وخارج من البيجامه. هو يسولو باه، قال له: فين امك؟ قال له: راه كتسخن لك في العشاء. واحد ثلاثة سكيريه طلعوا لواحد الطاكسي، مول الطاكسي عرفهم سكرانين مقوقين، démarra الطاكسي ولا سكتها في البلاصه، قال لهم: راكم وصلتوا. السكيري الاول خلصوا، الجاوج خلصوا هو، قال له شكرا. هو الثالث هو يطلع معاه بتصفيقه باق، قال لك ما هذا ما سكرانش. قال له: علاش ضربتيني؟ قال له: مرة اخرى تبقى تحترم السرعة صاحبي، كنتي غتقتلنا. هذا واحد ربح مليار، فاش رجع للدار عنده لقى الجوقه والناس كتغوت كذا. قال لهم: ياك لاباس؟ قالوا له: مرتك ماتت. قال لهم: بشاخ يا الزهر باش كيجي في مره. واحد الوليد سيدي دخلت عندهم جارتهم، وهي دخلت وجلست وبقى كيدور لها مع جنابه، يجي لهاد الجهة ويجي لهاد الجهة ويجي لهاد الجهة وكيدور بها. ايوا تعجبت، قالت له: وليدي، على من كتقلب؟ قال ليها: كنقلب لك على الوجه الثاني، حيت هي امي مي كنتي جاية قالت لنا هي جاية جارتنا مولات جوج جوج. عزاز، ديروا معكم شي j'aime، شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها لنا مع الخوت والاصدقاء، فضلا وليس امرا. واحد الدري جا كيسول باه: بابا، شنو هي برج ايفل؟ قال ليه باه: ما عرفتش. بابا، شنو هي الحكومة؟ قال ليه باه: ما عرفتش. وهي تجي مو قالت الولد، قالت ليه: بركة من الأسئلة، خلي باك يرتاح. هو يقول لها باه: غا خلي الدري يستافد وسيري قابلي شغالاتك. واحد الاب قال لولده، قال له: ولدي، هذيك الاستاذة اللي تتقريك راها كانت خطيبتي قبل ما نتزوج امك، واش ما عمرها ما سولاتك عليا ولا عاودت لك عليا شي حاجه؟ قال لي الوالد: راه كل مرة كتقول لي احمر بحالك بحال اباك. هذا نعم السي، واحد خينا شرا صباط ب 4000 ريال، فرحان به، خارج من دارو ناشط، عاجبو الحال، ماشي كيتفركس به وكيتبوغدخ به، ماشي كيتحرك، هو يتلقى مع واحد المراة شارفه ما كتوطالو غير على الصباط، وسخاتو له، بقات زاطمه، ما ردتش البال. ويقول لها: المراة راكي زاطمه على 4000 ريال. وهي تنقز تقول له: راها ديالي ديالي. هذا واحد سكاري اسكر سكر سكر، ما بقاش عاقل على راسو، اتلف اتلف تلف تلف تلف، داخ، جاتو الطياره، وهي يحل عينو ويجبر الطوموبيلات مسرسبين جهتو، كلشي مهرس، كلشي مشقف. وهو يعيط للبوليس وعتقوا عتقوا الروح عتقوا، واحد الكسيدات وقعوا هنا، مرونين الطوموبيلات، مقلوبين، كلشي مرون، تا واحد ما كيدور، يمكن كلشي مات. اجاو البوليس كيجريو كيجريو، اجبروا الزغيبي، اجبروه سكران انا عس في l'affaire ديال الطوموبيلات. هذا واحد مخينة اموال يقول لمراتو: العزيزة ديالي، الكبيده ديالي، الفن ديالي، انوارة عيني. واحد النهار فكر، قال خاصني نمشي للحج نستغفر الله. امشى نعم السي الحج، زعماتو مرتو، قالتو: سير زور داك المقام الشريف، سير الراجل. امشى السيد، رجع من الحج، اما بقات لا هضره لا والو، غير الصلاة والمعقول، ما كاينش الهضره، ما كاينش المزاح. وهي تقول له المراة: واسي محمد، كنتي تدلعني، الكبيده، الغزاله، اش وقع؟ اقل دابا مشينا للحج، واش نبقاو نكذبوا؟ ها واحد السلام عليكم. هذا واحد السوسي مول الحانوت دخل على غفلة للحانوت، هو كيلقى ولدو مبلاق عينيه في واحد الشامبوان، حتى عند الحلاق قرع له، ما خلالو حتى زغبه. واحد شوية هو يمشي عند مو، قالت له: مالك على هاد التقريعه هادي؟ قال لها: راه با لقاني تنشوف في الشامبوان قرع لي. قالت له: احمد الله ولدي، علاش اميمتي؟ قالت له: حمد الله اللي ما شتيش في الدوات السنان. هذا رحمة الله مشى سول صاحبه، قال له: صاحبي، قال له: نسولك واحد السؤال. قال له: إيه سول. قال له: علاش وراق ديال الشجر كيسقط في الخريف؟ قال له: ويلي اللي ما عرفتيهاش. قال له: لا. قال له: حيت ما كيقراش في الصيف اصاحبي. هذا نعم السي، واحد اليهودي باع البير، البير الحاسي، باع البير لواحد المغربي. لا غدا المغربي على نيته نايض باش يسقي الماء، يطلع الماء من البير. هو غادي يبدا يطلع الماء وهو يجي اليهودي كيجري: اه شريف، اش كدير يا داك الشريف؟ واش كدير؟ قال له: شنو راني ندير؟ راني شريت عليك البير، باغي نطلع الماء منه. اليهودي كيهضر، قال له: انت شريتي عليا البير، الماء راه مازال ديالي، ما الماء ديالي، ولا طلعتيه ولا استعملتيه راه خصك تخلصني عليه. هو المغربي شاف فيه واحد الشوفه حامضه، بدا يشوف فيه، قال له: سبحان الله، البارح كنت غنجي عندك نقول لك راني شريت عليك البير والماء ديالك راه مازال فيه، اجي ديه ولا خلص الكريه. عاونوا هذا السيد، راه كيدير نكت زوينة وكتضحك وكترفه على النفوس. اشتركوا معاه في القناه، فعلوا الجرس، ديروا الاعجاب وديروا التعاليق اللي كتحفزوا باش يدير جديد. هذه نعم السي، واحد المراة عيات مع ولدها 3 شهور وهي تقلب له في العروسه، 3 شهور ما خلاتش البنت اللي ما دازلاش من الدار، 3 شهور وهي تقلب له، هذه لا هذه لا، ما بغات حتى وحده فيهم. طابت طابت وهي تدور فيه، قالت له ها الولد ها الولد واش ما بغيش يتزوج؟ وعينا ندوروا لك في الديور ديال الحمى كاملين، حشمتينا، حتى وحده ما شقت لك، كي بغيتي هاد البنت تكون باش تزوجها؟ هو يقول لها اما انا المراة اللي بغيتها ولا البنت اللي بغيتها نتزوجها ونديها خاصها تكون طويلة، خاصها تكون طويلة وبيضه وخدامه. وهي تشوف فيه قالت له يا ولدي ملي بغيتيها طويلة وبيضه وخدامه سير شوف لك مع الثلاجة راها بيضة وطويلة وخدامه. اياه اخوتي اياه، عاونوا هذا السيد، راه كيدير نكت زوينة وكتضحك وكترفه على النفوس. اشتركوا معاه في القناه، فعلوا الجرس، ديروا الاعجاب وديروا التعاليق اللي كتحفزوا باش يدير جديد. انا سي واحد السيد اتصل من الغابة، كيخدم في الغابة، اتصل بالغابه بواحد الفقيه، قال له نعم سي الفقيه بغيت نسولك. قال له الفقيه سولني. قال له نعم سي الفقيه دابا انا بغيت نصلي في الغابة، كما كتعرفوا الغابة فيها الحيوانات، دابا الا قمت الصلاة وبديت نصلي والا داز من جهتي السبع واش نكمل الصلاة ولا نهرب؟ هو يجابوا له الفقيه قال له الا بقيتي على وضوء غير كمل. عاونوا هذا السيد، راه كيدير نكت زوينة وكتضحك وكترفه على النفوس. اشتركوا معاه في القناه، فعلوا الجرس، ديروا الاعجاب وديروا التعاليق اللي كتحفزوا باش يدير جديد. واحد المراة سيدي سولت راجلها، قالت له راجلي العزيز الا ولاو عندك الفلوس بزاف وكثيره واش غادي تتبدل؟ قال ليها لا والله ما نتبدل، مستحيل نتبدل، ولكن انتيا غادي تبدل. غادي يا سيدي واحد المراة عاقت براجلها كيخونها مع الخدامة، ايوا خلاتو تا مشى للخدمة وشدت داك الخدامة وبدات كتسلخ فيها، عطاتها سلخه ديال العصا، قالت ليها اخر مرة نشوفك كدوري حدايا، والله يا طاسيتك ولقيتك كدوري حدايا تنصيفط باباك للحبس. ايوا مي رجع راجلها من الخدمة ما لقاش الخدامة وما قدرش يسول عليها باش ما يعيقش. ايوا داك مراتو جات حداه وبدات كتبكي، قال ليها مالكي تتبكي؟ قالت له هي على ما في خباركش، ماشي الخدامة راها مرضت ومي ديناها للطبيب لقيناها مريضه بالصيدا. ايوا السيد تخلطت له الخلعة مع القفقافه مع التبوريشه مع الفشله ديال الركابي مع الصاد، ولا كيصلي 5 الصلوات في الساعة وكيصوم الاثنين والخميس وحلف كل عام يمشي للحج، ومراته كتموت عليه بالضحك، ماشي ان كيدهن عظيم. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذا شي واحد مشى يخطب واحد البنت، هو يسولو باها قال له ولدي شكون كتشجع؟ قال له كنشجع البارسا. هو قال له على بركة الله. هو ذاك الخطيب سولو قال له وباينه فيك عمي انت كتشجع البارسا؟ قال له لا انا ولدي راه كنشجع الريال، غير ما دمت انت صابر على البارسا اكيد غادي تصبر حتى على بنتي. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذه شي مراة قالت لراجلها، قالت له راه غادي نوليو بثلاثة، هو يطير بالفرحه والسرور وقال ليها ما تقوليليش راكي حامله الحب ديال قلبي. قالت له لا غير ماما راها باعت دارها وغتجي تسكن معانا. تيقولوا راه مازال مصدوم لدابا كاع ما كيهضرش. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. يا سيدي واحد المراة شكت في راجلها غيتزوج عليها، ايوا هي تجيب واحد 4 البيضات وسلقاتهم وكل وحده لونتها بلون، من جا من الخدمة حطت له داك 4 البيضات، شاف هو في ديك 4 البيضات كل وحده في لون، هو يقول لها شنو هذا الشيء؟ وقالت له كل بعدا وعاد نشرح لك السر شنو كاين. ايوا خلاتو تاكله وهي تسولو، قالت له من درا شبعتي بعدا؟ وقال لها راني شبعت. وقالت له كي جاك المذاق؟ ايوا قال لها المذاق راه هو مفروقين غير في اللون. ايوا قالت له راه هكاك دايرين العيالات كيختلفوا غير في الشكل وما هما بحال بحال. ايوا قال لها بحال بحال، ولكن الراجل ما كيشبع حتى تياكل 4 ديال البيضات. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذا سيدي واحد الحشيشي تقدى شي حشيشه وراح لدارو يتكيف مع راساتو. ايوا تكيف تا تكيف ولبس الحوايج دختو ورجع عندك البائع اللي كيبيع له الحشيش. ايوا قال له اسيدي هادشي اللي عطيتيني راه عيان، راه ما في يدوش. ايوا داك البائع الحشيش هز راسو ويلقاه لابس الحوايج ديال اختو، قال له والله ما نكذب عليك، انا لا عطيتك شي حاجة اكثر من هادشي هذا غير غادي تجيك العادة الشهرية. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذه فيها معنى، هذه شي وحده بغات تجرب راجلها ودارت واحد النمرة جديدة، ايوا دخلت للواتساب كتحرش به، هو يطلع السيد ارمل وخاصو شي وحده تنسيه في المرحومة حيت كان تيبغيها بزاف، ويسولها قال لها شكون اللي معايا؟ قالت له راه معاك المرحومة شخصيا يا ولد الحرام. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذا شي واحد ديما كيطلب الله، كيكتب في واحد الورقة يا ربي بغيت غير شي 6 المليون، تيطلع للسطح ديال الدار ديالو كيصيفطها. ايوا معاه هو ساكن حدا الكوميساريه، ديك الورقة كطيح عند البوليس، يفتحوها كيقراوها، ديما ديك الورقة كطيح عندهم وكيحلوها كيقراوها، ايوا يبقى فيهم هما يتفقوا يجمعوا له شي بركة. ايوا جمعوا له شي 3 ديال المليون ومشاو لدارو دقوا عليه وقالوا له واحد الامانة راه صيفطها لك الله. هو يكتب واحد الورقة وحده اخرى، ايوا طاحت عندهم ما يفتحوها وقراوها، لقاوها كاتب حماتك يا ربي وشكرتك، غير مرة اخرى ما تبقاش تصيفطها لي مع داك ولاد الكلاب الرباعه ديال الشلاهبيه، راه ضربوا فيها النص ما ياخذ فيهم الحق، ما دير خير ما يطرى باس. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذه شي مراة مشات عند واحد الحكيم وسولاتو، قالت له يا حكيم كيفاش نقدر نسعد الراجل ديالي ونخليه فرحان؟ قال لي هذيك الحكيم انت غير جلسي ساكته وهو تلقاه كيطير بالفرحه. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هادو سيدي واحد الربعه ديال السكيريه تفاهموا بيناتهم انهم يديروا شي قصاره زوينة في شي بلاصة، المهم مشاو يقصروا. ايوا كل واحد وشنو جاب، واحد جاب الشراب وواحد جاب العشاء وواحد جاب البنات، ايوا داك الرابع ما جاب معاه حتى شي حاجة، وهما يقولوا له راك ما تقصرش معانا، مستحيل تقصر معانا حتى تجيب شي حاجة، وما يجريو عليه. مشاو وجاب ليهم البوليس جمعوا كلشي. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذا شي واحد عاوتاني محاشش مع راساتو، جالس كيشاطي واحد الليلة وهو يتعارف مع وحده في التواصل الاجتماعي، ايوا تفاهموا بيناتهم وداروا بان غادي يتلاقاو. ايوا قال ليها دابا انا لا غنتلاقى معاك، كي غندير نعرفك؟ قلت له انا راه الطول ديالي 160 متر والوزن ديالي 65، وانت كي غندير نعرفك؟ قال ليها انا راه غتلقى في يدي متر وميزان، يوزنها مسخوط الوالدين. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. واحد الجوج ديال الزوجين تخاصموا بيناتهم، ايوا الزوجة قالت للزوج ديالها، قالت له شوف نقول لك انا راه في عمري 60 سنة، ومازال لي حد الان واحد من صحابك معجب بيا وكيقول لي راك زوينة بزاف. ايوا هو يقول لي هذاك الزوج ديالها هذا راه ما يكون غير بوشعيب. قالت لي وباش عرفتيها؟ ايوا قال لها اصلا هو راه خدام في la ferraille وعزيز عليه الخرده. تحياتي لكم الناس زوينة، خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime، شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا. قال لك اسيدي واحد جوج عيالات داروا واحد الكسيده بالطوموبيلات، الاولى عندها داسيا والثانية عندها الرانج روفير. هذيك مولات الداسيا عيطت لراجلها وقالت له الو راجلي، قال لها نعم. قالت له انا راني درت واحد الكسيده. قال لها ويلي ياك لاباس، ياك ما ضيعتي لي الطوموبيل؟ قالت له لا، الطوموبيل راه ما وقع ليها والو، انا اللي انضريت. ايوا قال لها شنو مطلوب مني؟ قالت له راه دابا حبيبه خصك تجي وتوقف معايا في هذه المحنة وتقيد معايا كوسطا. قال لها انا دابا راني ما مساليش، مشغول في الخدمة، ما عنديش كيفاش ندير، دابا غير شوفي كيفاش تدبري محاينك. ايوا داك مولات الرانج روفير جبدت التليفون ديالها وعيطت للعاشق ديالها اللي شاري لها الرانج روفير. قالت له الو حبيبه، قال لها نعم حبيبه. قالت له انا راني درت واحد الحادثة. قال لها لاباس عليك حبيبه، ما تجيش فيك غير انتيا، اش وقع لك؟ قالت له انا ما وقع ليا والو، ولكن رانج روفير راه ضاعت كاملة. قال لها يخلف باباها، وهي تقول له خصك تجي يا حبيبه باش توقف معايا في هذه المحنة وتقيد معايا كوسطا. قال لها دابا انا معاك، قطعيها انا معاك، قسمت المكانة انا معاك. ايوا ما كاملاش جوج دقائق د المكانة وهو يخلط عليها، لقى داك مولات الداسيه هي مراتو، وداك مولات الرانج روفير هي العاشقه ديالو. تحياتي لكم الناس زوينة، خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime، شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هادي يا سيدي شي وحده كتحماق على الزواج وكتحماق على شي حاجة سميتها الزواج وباغيه تتزوج باي طريقه، هما يقولوا ليها راه لقينا لك واحد الراجل ولكن راه عوج من واحد الجهة، ويا الضحاك وقالت لهم واه يا ناري غير جيبوه ليا، على انا باغية نسطر بيه. تحياتي لكم الناس زوينة، خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime، شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. هذا سيدي واحد الوليد سول ماما، قال ليها ماما واش جارتنا كتخاف؟ قالت ليه علاش؟ قال ليها راه فيما كتكوني مسافرة كتجي تبات مع بابا في الدار. تحياتي لكم الناس زوينة، خوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime، شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، ودائما التشجيع ديالكم راه مهم بزاف بزاف، وتحياتي لكم. واحد الفقيه مسكين كيخطب على المصليين يوم الجمعة، وقبل ما يمشي يخطب على المصليين يوم الجمعة كيبخر راسو شوية، كيبخر راسو بشوية د العود شوية د الند. هو عنده واحد الولد مبلي بالحشيش، واحد النهار داك الولد خلط له شوية د الحشيش مع داك البخور. ايوا الفقيه مسكين قبل ما يمشي يخطب بخر راسو ومشى يخطب على المصليين، طلع بدا كيخطب ايوا داك المصليين كلشي ناض مشى بحالاتو، بقى غير واحد جالس في الجامع. هو يمشي عنده داك الفقيه قال له شت المصليين كلهم مشاو بحالاتو، بقيتي غير نتايا. ايوا قال له اش غنقول لك الفقيه، قلتي لنا النووي استعملوه في غزوة أحد وقلنا ماشي مشكل، قلتي الفراري كانت في عهد سيدنا سليمان قلنا ماشي مشكل، ولكن باش قلنا ابو هريرة شراتو البارسا وهذا الشيء راه بزاف الفقيه. هذه واحد المراة سولت الوليد ديالها قالت ليه واش انت عزيز على المعلمة ديالك؟ قال ليها ماما انا بوحدي اللي كتقول لي انت هو اللي غتبقى معايا العام الجاي. هذا واحد السكيري تلاقى مع الامام مع الفجر، وهو داك السكيري قال الامام قال له انا احسن منك. قال له داك الامام باش احسن مني؟ قال له حيت انا سكيري صبحت على امام وانت صبحت على سكيري. هذا واحد الراجل بقى كيشوف الزوجة ديالو في عينيها، كيشوف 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 حتى الزوجة شعرت بالخجل وتزنقت وشد ليها في يديها، زادت شعرت بالخجل وقرب حدا ودنيها وهو يهضر معاها غير بصوت منخفض، قال ليها فين هو الصرف اللي كان في السروال؟ هذه شي وحده شافت راجلها سكران كيطيح وينوض، ايوا قالت نساعدو، شدت له في يديه وقالت له زيد زيد الراجل الله يعفو عليك. ويقول لها طلقي مني يا المراة، طلقي مني وبعدي مني، راني مزوج وتنبغي مراتي وتنحماق على مراتي. ايوا وكثرت ما عجبات هذاك الهضرة، مشات شرات له الشراب وقالت له زيد سكر زيد سكر راك رابح دنيا والاخرة. كما العادة دير شي j'aime شي commentaire زوين بحالك، وإلا عجبك الفيديو من طبيعة الحال بارطاجيه لنا مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، هذا يتشجيع منكم وتحياتي لكم. هذا واحد الدكتور مشهور وناجح في العمل ديالو، ولكن مجوج بثلاثة ديال النساء. جات عنده واحد المريضة امراة عجوزه وهي تسولو، قالت له يا دكتور انت دكتور مثقف واعي، ولكن علاش تزوجتي ثلاثة ديال النساء؟ جاوب هذاك الدكتور قال لها الاولى بنت عمي وتزوجت بها اكراما لابي، والثانية بنت خالي تزوجت بها اكراما لامي، والثالثة اخترتها انا وحبيتها وتزوجتها اكراما لنفسي. ايوا هي تقول له ذاك العجوزة، قالت له واش بان لك يا دكتور تكمل الرابعة وتزوج بيا اكراما لوجه الله. واحد الراجل دخل للدار سكران، قالت له مراته افين كنت يا سوبرمان؟ قال لها كنت في القهوة. قالت له انت وشكون سوبرمان؟ قال لها انا وصحابي. قالت له شكنتو كديروا في القهوة حتى لهاد الوقت سوبرمان؟ قال لها كنلعبوا كارطه. اجي بعدا مالك منين دخلت وانت جالسة عليا سوبرمان سوبرمان؟ قالت له لحقاش تنعرف انا غير سوبرمان اللي كيلبس slip فوق السروال. قال لك هذا سيدي واحد الراجل في السعودية ما لقى واحد العام باش يعيد، الغالب الله لا اله الا الله. قال شنو غندير؟ غنعيد بولدي. مشى حتى لفوسط السعودية وشد ولده وتكا نهار العيد، وهذيك اللي بغى يذبحو ما كيجيو عنده الناس. الله ودي اش كدير اش كدير؟ قال لهم اخوتي الغالب الله انا راه بغيت نعيد وما لقيتش باش، غادي نعيد بولدي. قالوا له لا الخير موجود والرزق هو تبارك الله الرزق موجود، ما دير حتى حاجة حنا غنجيبوا لك العيد وكذا. المهم صدقات له اللعيبة. قال شنو ندير العام الجاي؟ غنديرها في المغرب. العام الجاي جا لعندنا سيدي المغرب، دا النهار ديال العيد سيدي هو كيجيب ولده وتكا وبغى يذبحو ويوقف عليه واحد المرده. علاش كدير هنا؟ قال له ما عنديش اسيدي باش نعيد، انا راه جبت ولدي غنتكيه نذبحو باش نعيد به. قال له بلاتي غير ذبح سيدنا وذبح حتى امك. هذا واحد خاينه مكلاخ سافر لامريكا، ايوا خدام كيدور في امريكا ويخرج في واحد العراسيه. داك خاينه واخا مكلخ فيه الفضول، جلس كيتفرج واحد شوية وهو يسول واحد الميريكاني، قال له هاد العرس ديال منو؟ ويجاوبو داك الميريكاني قال له don't know. ايوا تفرج واحد شوية ومشى بحالاتو. لا غدا خدام كيدور هو يخرج عاوتاني في واحد الكنازه، ايوا وقف على داك الكنازه ويسول واحد الميريكاني، قال له شكون اللي مات؟ ويجاوبو داك الميريكاني قال له الله اكبر مسكين، ايوا غا البارح تزوج واليوم مات. شي واحد قال غنتزوج بشي وحده ما عندهاش مع قوة الدوران وما سبق لهاش دارت بزاف وخرجت بزاف، هو يمشي يجيبها من الجبل وتزوج بها. ايوا النهار الاول جالسين كيتفرجوا في التلفازه، ايوا اللي شافت كتقول له هاد البلاصة راني مشيت ليها، شافت فرنسا قالت له هاد البلاصة راني مشيت ليها، شافت بلجيكا قالت له هاد البلاصة راني مشيت ليها، شافت ايطاليا قالت له هاد البلاصة راني مشيت ليها. ايوا السيد تعجب وبدا كيشوف فيها، قال لها المراة واش حماقيتي؟ شفتك غير اللي شفتي كتقول لي راني مشيت ليها، وكوكون عا ما جبتكش من الجبل بيديا ونقول هاد الشيء راه بصح. ايوا وهي تجبد له ال passeport، كانت خدامه مع احواش الزغبي طجو راه مازال تيقلبوا. واحد الراجل عيط لمرته في التليفون قال لها جمعي الباليزه راني ربحت 100 مليون في اللوطو. قالت لي مسكينه وشنو نجمع، حوايج البحر ولا حوايج ال ski؟ قال لها شغلك هذاك جمعي اللي بغيتي، المهم ما نلقاكش في الدار منين نرجع. هذه واحد المراة شارفه مسكينه طلعت لواحد الطاكسي وركبات اللور. ايوا كل مرة كتمد لمول الطاكسي اللوز وتياكلو. فاش خلصاتو وجات تنزل سولها منين شريتي الحاجة هاد اللوز راه بنين؟ قالت لها ودي اغا ماروخا كان نص الشكلاط وكنعطيك اللوز. مشاو ولدي السنان. واحد السيد سرق واحد التريكو وعطاه لولدو باش يبيعو. وتسرق لولدو. وفاش رجع للدار في العشية قال لهم شحال بعتيه؟ قال له ديال الوالد بعته براس مالو. واحد المراة دخلت عند الدكتور قالت لها عافاك واش ممكن راجلي يدخل معايا؟ قال لها ما تخافيش لالا انا دكتور ومحترم ومحلف. قالت له لا اسمح لي ماشي قصدي هكاك، ولكن الفرمليه راه بوحدها كاينه برا، وراجلي ما دكتور ما محترم ما محلف، الله يرحم باك الا ما دخلو. واحد السيد قال لولدو سير جيب النتيجة ولدي، وإلا نجحتي والله تنذبح لك خروف. ملي رجع قال لي شنو درتي يا ولدي؟ قال له الوالد الخروف عمرو طويل. العدول سول البنت قال لها قولي لي يا بنتي واش موافقة على هذا الزواج؟ جاوبوا باها يا ودي انت واش باقي عاقل على داك الزمان، راه هي اللي جابته، سولني انا واش موافق ولا بزو عليا. واحد سولوه الا عطيناك مليار واش زعما تقدر تتخلى على عائلتك؟ قال لهم انا عشت معاهم 18 عام دغيا بغيتو تردوهم عائلتي. واحد قال لمو بغيت نربي قطة في الدار، قالت ليه لا ولدي القطة غادي تبقى تبول لينا في كل بلاصة في الدار. قال لها واخا بغيت نربي نمر، قالت له لا ولدي الا ربيتي نمر غادي نوليو نبولو حنا في كل بلاصة. واحد سولاتو مراتو الا مت شنو يوقع لك؟ قال لها غادي نتسطى. قالت ليه زعما ما تزوجش وحده اخرى؟ قال لها ما عرفتش، مسطي يقدر يدير اي حاجة. السلام عليكم، جيناكم بواحد النكتة جديدة. هذا واحد الشفار دخل واحد الدار بغى يخون واحد السيدة. المهم دخل طلع من الشرجم، دخل للدار، دخل المحل، يا ناس السيدة كبيرة، تيقلب الدار فين ما يدور تلقاه هيرنيس، دخل الصالون لقاه هيرنيس، دخل البيت نعاس لقاه كله هيرنيس، دخل سميتو الكوزينة لقاه هيرنيس، ويخرج الصالون لقات واحد الطبلة فيها صينية وبراد، هو يقيس هذاك البراد، مثل البراد ويخرج لي واحد الجن قال لي شبيك لبيك اللي بغيتي نحضرها ليك بين يديك. قال لي حضر لي 100 مليون ويعطيه ليمون، عاوتاني يقول لي راه قلت لك عطيني 100 مليون ويعطيه عاوتاني الليمون. هي تنقز المرا فاقت بيه، هي تقول لي ولدي ترى هذاك الجن راه سمك، هادي 40 عام تنقول ليه جيب لي عريس هو تيحط لي هيرنيس. هذه بخاطر خوتي الحباب، نموت عليكم. هذا واحد صاحبنا غادي في مراكش ويتقطع له الصباط، هو يدوز عند واحد الخراز مراكشي، وصل عند الخراز مراكشي قال له شنو بغيتي نطرقوا لك ولا نسمروا لك؟ قال له صاحبي خلينا متخسر الهضرة، ديرنا الكولا وهنينا. قال له هي بيتي نلصقوا لك. صاحبنا كعاو هز الصباط وتم غادي، قال له صافي هزيتي ومشيتي. هذه واحد السيدة هضرت في التليفون مع الاستاذ اللي كيقريو لها باش توصية عليه، قالت له اسمع استاذ نقول لك ما ديروش اللور ديروا القدام. قالت له الا نعس نوضو، قالت له زير عليه ما تخليهش يخرج برا، وحتى لا خرج ردو لداخل، اهم حاجة هو يكون لداخل. قالت له انا وياك خصنا نزيرو معاه مزيان، قالت له غادي نعياو في الاول ولكن في الاخير غادي يعجبنا الحال. المهم الاستاذ راه كيدوش. هذا واحد صاحبنا بغى يتزوج، مشى قالها لباه، قال له با راه بغيت نتزوج وراني بغيت ناخذ حنان اللي فوق منا. قال له لا لا وليدي راه كنعرف امها يقدر تكون اختك. قال له سعاد اللي تحت منا، قال له حتى هي راه كنعرف امها يقدر حتى هي تكون اختك. قال له مريم اللي ساكنة en face قدامنا، قال له حتى هي كنعرف امها راه قدرت تكون حتى هي اختك. تعصب مشى قالها لمو، قالت له شوف وليدي خذ اللي بغيتي اصلا هو ماشي بواك. هذا واحد الصباغ جالس كيصبغ في واحد الدار فيها راجل ومراته. الراجل مشى يقضي شي غرض خرج، بقات غير المراة، وهي تقول للصباغ، قالت له واش عزيز عليك الكوا؟ قال لها الصباغ عزيز عليا الكوا. قالت له تسنى راجل يجي يكويك على هاد الصباغ هاد الويل اللي درتي. واحد الدري وصل للمدرسة معطل، قال له المدير ما كنتيش معطل. قال له ودي راه با كان تيضرب خويا وبقى تيضرب فيه تيضرب. قال له انت اش دخلك؟ قال له ودي راه كنت تيضربو بصباطي. اللي فك لي هاد اللغز هذا غنعرفو شديد وغنربحو معايا واحد الجائزة رمزية. جدها نجار وباها جزار وموجودة في كل دار وما عندها حتى جار، دخلوها للجنة وهربت للنار. هذا واحد الراجل مشى عند واحد الدكتور دار غسل دماغ وماسح الذاكرة. يوم منين سالاه ويسولو الدكتور قال له واش مازال كتتذكر شي حاجة؟ قال له مازال كنتذكر مراتي. ويقول ليه الدكتور هذا راه فيروس ما قدرناش نمسحوه. هذه واحد خيتي مريضه وهي تقول للطبيبه، قالت لها راجلي كينعس معايا 3 د المرات في النهار، قالت لها هلكني طيبني، قالت لها عطيني شي حاجة نعطيها له باش نرتاح منه. وهي تقول لها الطبيبة عطية نمرتي. هذا واحد خونا مشى عند الفقيه ويقول لها عفاك نسولك واش نقدر نصلي مور التلفازه وتحسب لي صلاة الجماعة؟ هو يقول ليه الفقيه عندكم الثلاجة؟ قال ليه اه. ويقول ليه ايوا لوح عليها شي زيف كحل وحج انت كاع. هذا واحد العروبي ما كيقشر والو في الفرنسي. نهار مشى للمدينة شاف واحد البنت وهي تعجبو، هو يسولها قال لها عفاك شنو سميتك؟ قالت ليه مادموزيل ساره. قال لها شنو كتعني مادموزيل؟ قالت ليه كتعني ما مزوجاش. ويقول لها كنقدم لك راسي انا مادموزيل ابراهيم.